ايه ده؟ ايه اللي رجعك بدري من الشغل؟ متضايق شويه بس. متضايق من ايه؟ في حاجه حصلت ولا ايه؟ احنا بقالنا سنه ونص متجوزين وانا راضي بالامر الواقع اللي انت ورطتيني فيه، وزهقت من كلام امي والناس واهلي كلهم عايزين يشوفوا لي عيل. طب ما يشوفوا لك عيل، ايه المشكله؟ يعني ايه المشكله؟ ايوه اجيب لهم عيل يعني. ايوه اجيب لهم عيل منين يعني؟ منين؟ احنا مش كنا قفلنا الموضوع ده خلاص وبقينا اخوات؟ ايه المشكله بقى دلوقتي؟ انا عمري قصرت معاك في حاجه؟ انت مقصره معايا في اهم حاجه يا اسماء. خلاص بقى تتجوز وحد حيشك. اتجوز؟ اتجوز. وبصراحه الموضوع بقى اهم على قلبي. يعني ايه اهم على قلبي؟ يعني طلقني.